السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الفل والياسمين على اخواتنا العرب. انا عايز اقول للعرب والسعودية والمصر وكل دولة لسه واقفة على رجليها كلمتين اتنين في 30-40 ثانية بالكتير قوي يعني. في شارعين في الشرق الاوسط عاملين لنا صداع. الشارعين دول عاملين صداع للشرق الاوسط ويمكن عاملين صداع للعالم كله باجمعه. الشارعين دول بيفحر على اخرته. الشارعين دول ما يعرفوش قدرة مصر اللي انتم مش تعرفوه. عايز اوصله للعرب والعالم كله، احنا عندنا قوة داخل الجيش دي مسطورة محدش بيكشف عنها ابدا مش ممكن يكشف عنها. اولا عشان العين، والله العظيم صحيح، اولا عشان العين والحسد. عندنا رجال يعني انا مش عايز اقول لكم بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دي قوات خاصة لوحديها على جنب عمرنا ما كشفنا عليها. يعني ممكن الراجل فيهم يوصل لطوله 2 متر وربع، 2 متر و20، والله العظيم ما بكذب. تمام كده، القوة دي مستخبية. مصر عظيمة يا جماعة. ما هنش الأوان أن نوحد صفوف العرب؟ ما هنش أوان أن نوحد صفوفنا؟ ما هنش الأوان أن نوحد صفوف العرب ونبقى ظهر وإيد واحدة؟ ليه؟ ما شفتوش سوريا ولا لبنان ولا فلسطين ولا السودان ولا. تحياتي لكل مواطن عربي شريف، تحياتي لكل مواطن سعودي، تحياتي لكل مصر شريف. تحيا الجيش العظمة، الجيش مصر العظيم. وده مش كلامي، ده كلام رب العباد. اسمعوا الشيخ محمد بيقول ايه على مصر، وده مش قول الشيخ محمد، ده قول رب الشيخ محمد، ده قول العباد. البلد الذي أنزل فيها الأنبياء وهي بيت الأنبياء، البلد الذي تجلى عليها جل جلاله تجلى على بعرشه على مصر وعلى جبل الطور. كلم فيها خاطب سيدنا موسى من وراء بدون حجاب، وهي مصر. اسمعوا ماذا قال الشيخ محمد عن مصر أم الدنيا. ويا ريت لو سمحتم بعد إذنكم لايك وشير وكومنت واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. اسمعوا ماذا قال الشيخ محمد عن مصر، اسمعوا ماذا قال عن مصر. يا ريت تسمعوا بقلبكم وليس بعقلكم، لأن الله لا ينظر إلى وجوههم ولكن الله ينظر إلى قلوبهم. واستحلفكم بالله العظيم اشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. تحيا مصر وتحيا جيش مصر، أقوياء العالم. وأي حد يا جماعة بيقول لكم جيش مصر التاسع والعاشر وال11، الكلام ده كله كذب. لأن جيش مصر الأول على مستوى العالم، إن كان في قوة أو في بني آدمين أو في أي حاجة، هو القوة على مستوى العالم وهو جيش مصر. والإحصائية دي يا جماعة مش بتيجي من الجيوش، الإحصائية دي بتيجي من رب العباد. جيش مصر ومصر مذكورين في القرآن. جيش مصر ومصر آية من آيات الرحمن. جيش مصر آية يعني اللي يشتم جيش مصر ويشتم مصر يبقى شتم الله عز وجل. لأن كلام الله هو الله، والمصحف هو الله، وقول الله هو الله. وطالما مصر والجيش اتذكر في القرآن يبقى دول آية من آيات الرحمن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتفضلوا تعالوا اسمعوا كلام رب العباد من الشيخ محمد. والسلام عليكم ورحمة الله. إنني أتحدث اليوم عن أم الدنيا، دعوني اليوم أتحدث عن مصر. من شاهد الأرض وأقطارها والناس أنواعا وأجناسا ولا رأى مصر ولا أهلها فما رأى الدنيا ولا الناس. هي أم البلاد وهي موطن المجاهدين والعباد. قاهرت قاهرتها الأمم ووصلت بركاتها إلى العرب والعجم. هي بلاد كريمة التربة مؤنسة لذوي الغربة. فكم لمصر وأهلها من فضائل ومزايا، وكم لها من تاريخ في الإسلام وخفايا. منذ أن وطئتها أقدام الأنبياء الطاهرين ومشت عليها أقدام المرسلين المكرمين والصحابة المجاهدين. إذا ذكرت المصريين ذكرت الكعبة والبيت الحرام. فإن عمر رضي الله تعالى عنه أرسل إلى عامله في مصر أن يصنع كسوة للكعبة المشرفة. فصنعت الكسوة من عهد عمر رضي الله تعالى عنه، وظلت كسوة الكعبة تصنع هناك في مصر سنة تلو سنة حتى مرت أكثر من 1000 سنة. وكسوة الكعبة ترسل من مصر إلى مكة، ولم يتوقف ذلك إلا قبل قرابة 100 سنة. إذا ذكرت المصريين ذكرت الحجاج والمعتمرين. فإن البعثة الطبية المصرية كانت في الحج لسنوات طويلة هي أبرز ما ينفع الحجاج في علاجهم. يأتون من أقطار الدنيا لأجل أن يلتقوا بهذه البعثة المصرية. إذا ذكرت المصريين ذكرت الدفاع عن فلسطين وذكرت الجهاد والمجاهدين.
فصلاح الدين أقام بمصر وكثير من قواده منها، وأبرز المعارك مع اليهود قادها مصريون. إذا ذكرت المصريين ذكرت أمنا هاجر ومارية القبطية، ذكرت أخوال رسولنا وأصهار نبينا. لا، لن أشهد اليوم لمصر، فما مثلي يشهد لمثلها، بل سأخطب عن كوكبة العصر وكتيبة النصر وإيوان القصر. سأتكلم عن أم الحضارة ورائدة المهارة ومنطلق الجدارة. نعم، سأخطب عن أرض العز وعن بلاد العلم والقطن والبز. أيها المسلمون، ذكر الله تعالى مصر في القرآن، وبين الله جل وعلا اسمها صريحا في 4 مواضع من كتابه تشريفا لها وتكريما. فقال الله جل وعلا: وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته، وقال سبحانه: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.